في الكمالة ان شاء الله غنكملو لا سيستيم غينال. هذا الكمال هذا الفيديو لي غاز هذا عمدو بالكابيلير دو نيفرون. يعني كنا سبقنا هضرنا على كابيلير دو نيفرون. كاين جوج، كاين كابيلير دو غلوميري يعني سبيسيفيك دو فلتراسيون، و كابيلير بيريتيبيلير سبيسيفيك دو ريابسوربسيون. هادو ما كنا قلناهم في الفيديو السابق، ولكن غنكملو بعدا يعني الكمالات الفيديو ان شاء الله. دونك الكابيلير دو نيفرون هو هذا، يعني سبيسيفيك دو ريابسوربسيون، يعني كنقولوا لهم بيريتيبيلير. الكابيلير دو نيفرون سبيسيفيك دو ريابسوربسيون اسمهم بيريتيبيلير اللي كيحيطوا بلي نيفرون هادو. وعندنا الكابيلير دو غلوميري سبيسيفيك دو فيلتراسيون هادوما. دابا غنشوفوا هاد لو مومبرا، يعني مومبرا اللي كيوقع لنا الفلتراسيون من كيتكون. هذا هو لا مومبران دو فلتراسيون. عندنا كيتكون من ثلاثه لي مومبرا. عندنا لا سيلول اندوتيليان يعني اندوتيليوم، وعندنا لا سيلول بين لا سيلول اللي جاتنا في الوسط كنقولوا لها لا مومبران بازال، وعندنا الاخراني لا بودوسيت كنقولوا لها تا ايبيثيليال. يعني عندنا 3 مومبران دو فلتراسيون. يعني هو نتي هو دابا هو هذا هو المومبران دو فلتراسيون، كنسميوه الباريير دو لا فلتراسيون غلوميري. يعني اندوتيليال هادوما اللي كتكون في الاول ديال الغلوميري. هذا لا بلازما كتدخلنا البلازما ديالنا يعني الدم من لهنا باش كيوقع له الفلتراسيون. هذا من تحت اللي لاصق في اندوتيليال اسمه مومبران بازال، يعني مومبران بازال جا في الوسط. وعندنا البودوسيت، يعني بودوسيت يعني ايبيثيليال بودوسيت، يعني هذه هي بودوسيت سيلي دو بودوسيت. وهاد لا شومبر هذا هنا كيوقع لنا الفلتراسيون، كيجوزو من هنا الالكتروليت والماء ولو سيبستونس اخرين. المهم هذا هو الباريير دو فلتراسيون غلوميري كيتكون من 3 اندوتيليال البودوسيت مومبران دو بازال، يعني مومبران بازال. قلنا هذه هي الغلوميري. الغلوميري هنايا كيوقع لنا الفلتراسيون كيدخلنا هنايا من ارتيريو افيرون. هذا الكابيلير دو غلوميري. هذا هنيك هذا ليسباس دو بومان، هذه الكابسيل دو بومان اللي كتحيط بالغلوميري. هذا ارتيريو افيرون. كما كتشوفوا هنايا هاد يعني الشريان كنقولوا له ولا كابيلير دو غلوميري واسع، وهذا ماشي واسع يعني رقيق. دونك شنو كنستنتجو ان الفلتراسيون غتكون عندنا كبيره. كنسميوها يعني كيوقعنا في الارتيريو افيرون، يعني من كيدخل الدم. اذا كان واسع فازو ديلاتاسيون دو ارتيريو افيرون par contre vasoconstriction دو ارتيريول افيرون. ها هو رقيق، يعني الديلاتاسيون توسع، الكونستراكسيون يعني كي يعني كونتراك يعني كيتقلص. دونك شنو يوقع لنا هنايا؟ augmentation دو فلتراسيون غلوميري. ملي كيوقع لنا فازو ديلاتاسيون شنو كيوقع لنا؟ augmentation de filtration glomérée, augmentation de pression hydrostatique de capillaire, يعني augmentation de pression hydrostatique de هاد الكابيلر دي glomérée. كيوقع لنا حتى
augmentation de pression de filtration، يعني filtration كتأوغمونطا، دونك غيوقعنا واحد الفلتراسيون كبيرة. هذا ملي كيكون عندنا هاد فازو ديلاتاسيون د الارتيريول افيرون. قلنا البريسيون هيدروستاتيك غلوميريل كتساوي 55، والبريسيون هيدروستاتيك ديال الكابيلير كتكون 30، والبريسيون كوليديال يعني اللي كيكون في ليسباس هاد ليسباس هذا كيكون عندنا 15. هادشي كامل باش كنحسبوا بريسيون نيت دو فلتراسيون باش دائما كيساوي لنا 10. انا غنشوفوا كيفاش كيتحسب دابا. المهم هذا كومبوزيسيون دو فلتراسيون غلوميريل، يعني قالك هنا فورماسيون دو ايرين بريمير، يعني ملي كيوقع لنا الفلتراسيون كنسميو ديك اللي ايرين بريمير، يعني البول الاولي. يعني لا فلتراسيون غلوميريل يعني الترا فلترا بلازماتيك ترافير على ممبران غلوميريل. ممبران شرحنا دابا يعني كيتكون من 3 لي ممبران، هاديك بارير دو فلتراسيون. نكملو. قالك البلازما فلتري ان نيفو دو غلوميريل يعني 180 لتر باغ جور كتخلنا من الغلوميريل، يعني كل نهار كيوقعنا الفلتراسيون 180 لتر. ولا بغينا نحسبوها بالمليلتر وبالدقائق، يعني 125 مليلتر في المينيت. سون ايرين بريمير، هذا كامل ايرين بريمير ملي كيتخلنا من الغلوميريل. نكملو. اما ليغين ديفينيتيف يعني البول النهائي كيتسمى كيكون في صافي ملي كيكوزنا، ملي كيوقعنا الغياب سوربسيون سيكريسيون اكسكريسيون، صافي من تما كيجينا البول النهائي اللي كنقولوا له ليغين ديفينيتيف. هذا الكومبوزيسيون دو فلتراسيون غلوميريل. لو كابيلير غلوميريل سون امبيرميابيليتي دو بروتيين كما قلنا في الفيديو السابق، الجلوبول روج، الاسيد غرا، بعض الاسيد غرا. و ايرين ديفينيتيف يكون 1%، وغياب سوربسيون كتكون 99% الالكتروليت ود الماء اللي تيبيل النيفرون. قلنا هذا هي الغلوميريل. قلنا هذا ارتيريول افيرون، هذا الارتيريول افيرون، هذا تيبيل كونتورني ديستال. قلنا ان هذا اللي تيبيل كونتورني ديستال ملي كيولي لنا في الارتيريول، حيت هو كيولي في الارتيريول افيرون، في ديك الموطع اللي كيوالي في الارتيريول افيرون كيوقعنا واحد الموديفيكاسيون في الارتيريول افيرون. ديك الموديفيكاسيون شنو كنسميوها لاباغاي جيكستا غلوميريل. هاد لاباغاي جيكستا غلوميريل كتكون من جوج، جيكستا غلوميريل اي ماكيلا دانسا. هادوما انا نشوفوا الغول ديالهم دابا شي حاجه. دونك نكملو. هذا تيبيل كونتورني بروكسيمال، هادو الكابيلار دو غلوميريل، هذا كابسول دو بومان. هاد النقاط هادوما هما ديك هذه الغلوميريل. بعدا هادوما الدوار صغارين هما ديك البودوسيل اللي كتكون تما الفلتراسيون، تما باش كتوقعنا الفلتراسيون غلوميريل. هادي الطابلو هذا كيقول لك زعما ان في البلازما شنو كيكون عندنا، في ليغين بريمير شنو كيكون عندنا، في ليغين ديفينيتيف شنو كيكون عندنا. حنا غنشوفوا داك اللي مهمين، هادو ما عارفينهم، هادو كيكونوا في جميع، يعني كيكونوا يعني بوتاسيوم والكلورو والصوديوم كيكونوا في بلازما، كيكونوا في ليغين ديفينيتيف ليغين بريمير. مي حنا غنشوفو البروتيين والجليسيد وليبيد وايرين، غنشوفو الامونياك. المهم البروتيين قلنا ما خصوش يكون ما كيتفلتراشي، دونك يكون زيرو، جبيهم زيرو.
كيكون غير في البلازما صافي. الجليسيد كيكون عندنا في البلازما وفي لي غين بريمير، الحق ما كيكونش عندنا في لي غين ديفينيتيف. ليبيد كذلك، لي غين كيكون عندنا الكونسنتراسيون ديالها صغيرة في البلازما وحتى في لي غين بريمير، ولكن في لي غين ديفينيتيف كيكون عندنا الكونسنتراسيون كبيرة. إيغي أسيد إيغيك يعني كيكون متفاوت، يعني النسبة ديالو. الكرياتينين كيكون عندنا يعني النسبة ديالو ضعيفة، ولكن في لي غين ديفينيتيف كتكون عندنا النسبة ديالو كبيرة، يعني في لي غين ديفينيتيف. الأمونيا كيكون عندنا زيرو في البلازما في إيغين بريمير، ولكن في إيغين ديفينيتيف كيكون عندنا النسبة ديالو 0.5، لأن الأمونياك هو توكسيك، كان كيوقع له سيكريسيون اي اكسكريسيون. أمونياك NH3 صافي. أسيد إيبيريك حتى هو. المهم دابا نشوفو هو المهم هذا عندنا هذه الجلوميريل، هذا الكابسيل دو بومان اللي قلنا دابا اختير افيرون. المهم كيوقع لنا الغياب سوربسيون، الفلتراسيون، سيكريسيون اي اكسكريسيون. قلنا هنا هذا الكابيلار بيريتيبيلير، هذا هو هذا. قلنا ان اكسكريسيون شنو كتساوي؟ كتساوي لنا الفلتراسيون ناقص غياب سوربسيون زائد سيكريسيون. هذا هو اللي شرحنا دابا عيد إيغين بريميتيف فين كيتكوننا، يعني ملي كيوقعنا الغياب سوربسيون با الترا فلترا دي جلوميري. هذا البريسيون نيت دو فلتراسيون اللي شرحناها قبيلاتي. قلنا بريسيون نيت دو فلتراسيون عندنا بريسيون هيدروستاتيك دي جلوميريل 55 كتكون عندنا، والبريسيون اونكوتيك. شنو اونكوتيك؟ هو ديك ليسباس ديال الجلوميري تا هو كيعندنا واحد البريسيون 15. اما الكابيلير كنسميوه بريسيون هيدروستاتيك كابيلير كتكون 30. باش هادشي كامل باش كنحسبوا البريسيون نيت دو فلتراسيون. شحال البريسيون نيت دو فلتراسيون؟ كيساوي لنا 55 ناقص 30 زائد 15 كتساوي لنا 10، دائما 10. هذا الريغيلاسيون دو فلتراسيون غلوميريلير. هذا هنا غنوقفو ان شاء الله، حيت هادشي غنشرحوه الفيديو القادم ان شاء الله، حيت كيدخلنا ديك واحد الهرمون انجيوتونسين، يعني بزاف ديال الميكانيزم. يعني بون شانس بون كوراج، عملوا لايك للفيديو وبارطاجيو مع صحابكم. يعني اذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك واعملوا حتى كومونتير اذا بغيتوا اقتراحات ديالكم، والله يعاونكم.